أمين الشيطان الرجيم. إن الله سميع من أنفسهم وأموالهم بأن الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشر بالذي بايعتم به وذلك مفهوم عظيم. التائبون العابدون حامدون السائحون راكعون ساجدون لها من المعروف والنهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشروا بهم ما كان النبي والذين آمنوا أن يغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى بما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان ربهم ما كان استغفارهم وما كان استغفار لأبيه نعم وعلى فيها فلما تبين لهم أن رجل تبرم إن إبراهيم مؤمن ما كان ربهم بليدهم حتى يبين بيتهم إن بكل شيء عليم إن له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم دون من ولي ولا نصير.